3 أطفال مرضى التليف الكيسي يعانون باستمرار من ضيق التنفس. هذه عبد الله وفارس في مستشفى عبد العزيز الرنتيسي. بعيش فيهم كل فترة في الشهر، يعني مرتين 3 بفوت فيهم. عبد الله عنده الرئتين مستفرغ دم وعنده تليف الكبد. بتمنى يعني بطلب من أي حد يسمعني أو يشوفني إنه يقف مع مرضى التليف الكيسي في قطاع غزة ويساعدهم باستمرار توفير العلاج لهم، توفير الفيتامينات، بتوفير الأجهزة الطبية اللي تلزمهم، توفير يعني الحياة لهم. باب التعلق الاب بابنه، الام بابنها، انه الطفل يعيش شهر شهرين يبقى، وانا هزعل عليه لكن بيكون اهون علي من انه يكبر زي ابني الله يرحمه محمود، عاش تقريبا 12 سنه 11 سنه و13 اسبوع، انا بحكي معاكي وانا كاني شايفه قدامي بيطلع فيا. فهذه معاناه والم احنا بنعاني منه، عشان هيك بنطالب انه الاهتمام. طبعا في فيتامينات يعني مش موجوده في وزاره الصحه في المستشفيات، فبيقولوا لنا اشتروهن وغاليات هذول، فمش قادرين يعني لو من يوم المرض وفيش له اسنان، يعني اسنان وطواحينه رايحه نقص فيتامينات، فمش قادر اجيب له يعني انا. طب ايش اسوي يعني في الحالة؟ لما شخصوها سيستم فايبروسيس شو عملتوا معها؟ والله احنا بنعالجها، يوم في علاج واحيانا ما فيش علاج، والادويه يعني تكون متوفره لها، يعني تعيش زيها زي باقي الاطفال العقد الثانيه. يعني هي بتطالبش بشيء كثير، يعني حقها هذا كطفله حقها. انا بعاني من الضغط الرئوي وانا بتعب كثير. كنت انا بالاول كنت اجري والعب وامارس حياتي، بس من عند الضغط الرئوي اول ما اجى صرت ازرق وصرت ما اقدرش امشي من الان الا في الاكسجين، ومن الضغط الرئوي هذا صرت عن زي هيك. فايش في بيحبوا البلاد اللي برا يقدموا لنا اياه فيهم الخير. عندكم أجهزة تبخيرات؟ جهاز وعندنا تبخيرات الأدوية اللي بتستعملوها للتبخير موجودة عندكم؟ مش كلها. وكريون وفيتامينات بتاخذوا؟ ناخذ كريم، بس الكريم بخس قليل. طب شو بتعملوا لما يكون الكريون قليل؟ نضطر نقعد في الدار عشان بس الحمام وزي هيك. هذا تعب شوي. خففوا بالكمية خفف. أخذ مثلا يومين 40 ممكن 35 زي هيك. بتقسموا بيناتكم؟ كثير احنا بنعاني كثير معنا، يعني في ناس مقدرتها تحط كهرباء خارجيه، انا مش مقدرت احط كهرباء خارجيه، تطلع عندي 8 ساعات كهرباء وبعد 12 ساعه كهرباء. طيب لما ما يكون في كهرباء كيف بتعطيها التبخيره؟ كيف بدي اعطيها؟ بدنا نطلع فيها بس هي تتنازع وما بنزع معاها، كيف بدي اسوي؟ كيف بدي اعطيها التبخيره؟ يعني ما بتاخذ؟ كيف بدي اعطيها؟ كثير نقص عندها، بتعطي فرصه انه يعيش طفل طبيعي يقدر يمشي، يقدر يقيم نفسه، يتنفس زي اي طفل. طبعا 2 مرضى تليف كيسي. على أي عمر تشخصوا؟ محمد على 3 شهور و 7 شهور. يعني بكير تشخصوا؟ لأنه كان عندي طفل سنة 2000 توفى بدون تشخيص. طيب والكريون بتوفر كل الوقت؟ الكريون بتوفر لفترات ومن فترات، يعني اجت لنا فترة ب 2015 قطع تقريبا 8 شهور. 8 شهور بدون كريون، بدون شو منه؟ أنا بالنسبة إلي يعني كنت أقول في بداية إنه في فواكه بنعطى بدون كريون، الخضار المسلوق إنه معمول زيت معمول شيء بدون كريون. يعني كنت تعطي الأشياء اللي مش بحاجة للكريون. طبعا أثر على وزنهم، وزنهم ينزل. بالنسبة للمسلوق الملحي المركز اللي 7% 3% مش موجود، احنا بنعمله. ما بعرفش اذا طريقه معقمه وطريقه مش معقمه. انتوا بتحضروه بالبيت؟ انا بنحضره بالبيت عن طريق الملح ونضيفه. طبعا انا بعرف الاكل يعني بس معناتنا في غزه كهرباء، ادويه، تشخيص، متابعه للمرضى نفسهم. بروح على المدرسه علي؟ هو راح اول شهرين كان توجيهي وتعب وما كملش دراسته، قعد في الدار وما كملش دراسته. كيف بنقدر نساعدك يا علي؟